واحد، حرب السعال بين هيلاري وترامب. اتكلمنا قبل كده عن الملف الطبي للسيدة هيلاري كلينتون الرئيسة المحتملة لأمريكا، وقلنا إن ترامب وجولياني وكتير جدا من قادة الحزب الجمهوري أنصار ترامب هاجموا هيلاري كتير جدا لأسباب صحية، نتيجة إن في ارتجاج في المخ وارتجاج تاني في المخ حصل بعد كده. وقلنا النقلة الكبيرة جدا هو كلام FBI عن إن هيلاري كلينتون بتفقد الذاكرة جزئيا، وقلنا قبل كده إنها تمسك بالحقيبة النووية، وإن فقدانها الجزء للذاكرة ممكن يكون خطر على أمريكا والعالم إذا كان صحيح التقارير التي نشرت على الحالة الصحية للسيدة هيلاري كلينتون. النهاردة هيلاري كلينتون كانت بتتكلم في مؤتمر جماهيري انتخابي في كليفلاند في ولاية أوهايو، وهي بتتكلم قدام الجمهور أثناء انفعال في الحديث. أصيبت بنوبة سعال شديدة جدا، قعدت مدة طويلة غير قادرة على الحديث، وتصرفت الحقيقة بذكاء شديد جدا لما قالت إنها كل مرة تفكر في ترامب بيجيلها نوبة حساسية. ده كان خروج ذكي من الأزمة، إلا إن نوبة السعال القوية جدا جدت مرة أخرى الكلام بشأن الوضع الصحي للسيدة كلينتون.